مرحبا فيكم من جديد. بهذا الفيديو راح أكمل موضوع النرجسية، وراح أحكي عن أساليب التلاعب والإخضاع النرجسي. معاكم خليل يوسف، وخلينا نبلش. طبعا في أساليب كثير بيستخدمها الشخص النرجسي عشان يخضع الضحية اللي بتكون معه أو الشخص اللي بيكون معه. من أشهر الأساليب اللي قاعد بيستخدمها الشخص النرجسي اللي هي الاستفزاز وصناعة الفوضى. من أحد الطرق اللي قاعد بيستخدمها الشخص النرجسي إنه بطلب طلبات مستحيلة. كيف يعني بطلب طلبات مستحيلة؟ هسا إذا كان الشخص النرجسي هو مديرك في الشغل، بطلب منك مهام كثير صعبة، أو مثلا بطلب تارجت مصاري كثير عالي ما بتقدر أنت مثلا تسويه مثلا بالمدة اللي أعطاك إياها. مثلا بعطيك طلبات مثلا آه، ورق هالقد وبدي إياك تسوي لي إياه بيومين، بس هو أصلا الطلب هذا بده 10 أيام عشان تسوي له إياه. طبعا أنت يوم ما تاخده بتنعجق وبدك تصير تسويه هون وهون وتصير تلف حوالين حالك عشان تسويه. ممكن ما تنام الليل عشان تسوي له هذا الطلب، وطبعا بنبهك اذا ما سويته انت راح تاخذ مثلا انذار. او مثال ثاني، بيجي مثلا المدير النرجسي بيطلب من موظفينه تارجت معين من المصاري بكون كثير عالي، انه بدي هذا الشهر تجيبوا مثلا 100,000، واصلا بالاشهر العاديه يا دوب هم يجيبوا مثلا 50 60,000. فبقعدوا الموظفين يا حرام يلفوا ويدوروا حوالين حالهم ويسحبوا هالتليفونات، الو مثلا بيحكوا مع زباينهم شو رايك عندنا عرض كذا كذا، وهذا العرض ما بتعوض. كل هذا قاعدين بيسووه عشان المدير. طبعا المدير بروح مثلا بقعد بالمكتب وريح حاله زي هيك، وبقعد يطلع على الموظفين رايحين جايين رايحين جايين وقاعدين بيشتغلوا وشادين حالهم عشان ايش؟ يرضوا بس مثلا المدير، او خايفين انه مثلا يروحوا من الشغل او يعطيهم المدير انذار. وطبعا بكون المدير كثير مبسوط، اوف طلع شو سويت، يا الله انا شو اني مهم، طلع شو سويت فيهم من الموظفين رايحين جايين بس عشان ايش؟ يرضوني انا. طبعا هذا الاشي بيتسمى نارسيسستيك سبلاي، وهو التزويد النرجسي، انك زودته باهتمام وانه ضخمت له شخصيته. وهاي من احد الاساليب اللي قاعد بيعملها عشان يحصل على النارسيسستيك سبلاي. طبعا بالمقابل شو راح يسوي الموظفين عشان مثلا يرضوا المدير؟ بيحاولوا كل شوي يروحوا عليه، والله لو انت تنزل لنا التارجت شوي، او لو تعطينا مدة اطول شوي عشان نسوي هاي المهمة. طبعا هو بقعد بتطلع فيهم هيك من بعيد. طب بفكر الموضوع، روح اشتغلوا، بفكر اعطوني يومين بفكر. يا حرام بروحوا بضلهم يشتغلوا كمان الموظفين وما يناموا الليل، وبرجع بيحكوا له شو صار معك؟ بقول لهم والله نسيت، انه خلص بفكر الموضوع، خلوها لاخر الشهر ونشوف شو بصير معنا. روحوا هسه اشتغلوا. بضلهم يحرطوا يا حرام، يشتغلوا. اخر الشهر يا حرام ولا واحد تلاقيه جايب تارجت، او بتلاقيه مثلا موصل شوي منه. بيجي المدير هيك مش عاجبه، قول لهم يعني هذا الشهر انا ما راح اعطيكم لا انذار ولا راح اروح حدا، بس الشهر الجاي لازم تجيبوا التارجت. انه اوف، مشان الله انت من وين اجيتنا؟ انت ملاك من السماء، يعني انت ملاك من السماء انه ما عاقبتنا او ما روحتنا من الشغل. فعلا انه لازم نشتغل الشهر الجاي عشان نرضيه، لانه احنا هذا الشهر كثير قصرنا بحقه. ضل هاي الدوامة تدور دائما، كل شهر بشهره، كل شهر بشهره، او كل يوم بيومه يعطيهم نفس الاشي، وهو كثير مبسوط وقاعد ومرتاح حاط رجل على رجل وبتحكم بالموظفين تبعونه. بالاخير يوم ما يروح على البيت بيحكي لمرته يابا لو تشوف شو سويت مثلا بالموظفين عندي، او بروح بحكي لاصحابه لو تشوف شو سويت الموظفين عندي، حطيت لهم ابصر ايش وهم قاعدين يا حرام بناطحوا ببعض. مساكين والله مساكين. طبعا هذا من اوسخ الاساليب اللي قاعدين بيستخدموها، خاصه اللي بكون مدير نرجسي. هذا هسه نيجي كمان من نفس الاسلوب لما يجي بعلاقاتنا الثانيه، مثلا اذا كان في خطبه او زواج، ممكن تلاقي مثلا البنت نفسها هي تكون نرجسيه، بتيجي بتطلب مثلا من خطيبها طلبات كثير مستحيله، وكثير هذا الاشي منتشر بعلاقاتنا وكثير بنسمعه. مثلا بكون الشاب مثلا يا حرام موظف عقد حاله وناوي يتزوج، تيجي البنت تطلب منه طلبات مستحيلة. بدي عرس بفندق أبصر إيش، بدي بوفيه مفتوح، بدي طقم ذهب أبو 50,000 هذا. ويا حرام هو إيش شو بصير فيه؟ بصير بده يشتغل أكثر ويجيب فلوس أكثر، يصير يا حرام من الصبح لليل وهو شغال بس عشان يرضيها. بالأخير سندريلا شو بتروح بتسوي؟ بتروح عند صاحباتها، والله حفي يا حرام لو تشوف شو مسوي فيها بس عشان ياخذني انا الجائزه، انا ابصر مين يعني. شايفين شو صار يسوي بس عشاني، عشان يصير بس معاي. وهي بدورها شو بتاخذ؟ النارسيسستيك سبلاي، انه انها هي اوف حدا مهم وعظيم يعني وفيش حدا زيها. طبعا من الطرق المشهوره كمان اللي بيستخدمها الشخص النرجسي عشان يخضع الضحيه تبعته ويتلاعب فيها، اللي هي الاستفزاز. بيستفز الشخص النرجسي بالفتره الاولى اللي بكون مع الضحيه تبعته او الشخص اللي بكون معاه، بكون يعني عادي ممكن يكون معاه ورقة وقلم وبيعمل دراسة كاملة على الضحية تبعته. مثلا خليل بيستفز الصوت العالي، نحط هاي ممكن استخدمها بالفترة الجاي ان شاء الله. خليل نقطة ضعفه واحد اثنين ثلاث، او خليل اذا سمعته هالكلمة راح تكون ردة فعله زي هيك وراح يسوي زي هيك، وانا بس يسوي هاي الحركة بعمل حالة زعلت
وبحط الحق عليه. لما احط الحق عليه هو بالتالي راح يسوي ايش؟ ردة فعل انه يجي يراضيني ويعتذر مني. طبعا زي ما حكيت لكم هذا بكون عامل دراسة كاملة عن شخصيتك، عن نقاط ضعفك، عن الاشياء اللي كثير بتضايقك. كمثال ممكن اثنين متزوجين مع بعض، الزوج بده الصبح يروح على الشغل، فشو بيسوي؟ الزوج نرجسي، مرته ما بتحب الصوت العالي والاغاني العالية، فشو بيسوي؟ مثلا الساعة 6 الصبح بدل ما بقوم بجهز حاله، بفوت على الحمام، بقعد يغني بصوت عالي، وصوته نشاز يا اخي، صوته يعني سابع جار بسمعه، بضله يغني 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 فوق راس مرته يا حرام. طب مرته شو ردة فعلها راح تكون؟ هو عارف انه راح تصحى وتتضايق وتعلي صوتها عليه، تحكي له عشان الله بدي اعرف انام، فبالتالي هو بس يحصل على ردة الفعل هاي، بطلع فيها بحكي لها يعني انت مالك يا مجنونة؟ ليش بتسوي هذا الاشي؟ طب انا شو سويت؟ قاعد بغني صاحي مبسوط وصوتي واطي، يعني ليش انت؟ شو ردة الفعل الجنان هاي؟ وبزعل وبيحكي لحالهم هي اصلا مرتي انا حافظها، بس اسوي فيها هاي الحركه راح تضلها يومين ثلاث وهي تلحق وراي عشان ايش؟ تكسب بس رضاي وعشان الله سامحني. فشو بروح بسوي اشي اسمه الصمت العقابي، وراح احكي عنه يعني ان شاء الله بحلقه لحالها يعني. فبروح بزعل وبغيب، ويوم ما يرجع بحكيش مع حدا ولا بيسلم، وبقلب بوزه شبرين، وطبعا بضله قالب بوزه عبين ما يجي عباله هيك يزهق، واحكي له خلص مش مشكله بس لا تعيديها ثاني مره لانه انا بتضايق من هذا الاشي. وبضلوا على هالموال كل مرة كل يومين ثلاث سوي له هالقصة، وهي حرام تضلها ساكتة وبتحكي شيء. تلاقيها مرت سنة وسنتين وثلاث وخمسة وستة، وجابت أول ولد وثاني ولد وثالث ولد والرابع، وهي متحملة القرف هذا، بالأخير بخلص الموضوع بالطلاق على ما توعى على الموضوع هذا نفسه. أو ممكن كمثال ثاني، ممكن هذا الشخص النرجسي مرت هيك فترة شهر شهرين وفيش مشاكل والأمور طبيعية، طبعا هو جلده بحك يعني، فيش اشي فيش اكشن، لازم يصير اشي، لازم اخذ النارسيسستيك سبلاي، يعني مش قادر اعيش. فشو بروح بسوي بخطيبته او مرته؟ بحكي لها والله يا بنت الحلال، بدي احكي لك شغله بس خايف تتضايقي. فبحكي لها انه خطيبتي القديمه او حبيبتي القديمه رجعت بعثت لي وحكت معاي، وانه حابه ترجع لي او تتحركش فيي. طبعا بالمقابل شو راح تكون ردة فعل مرته؟ اكيد راح تتضايق، راح تعصب، نومها راح يخف، راح تظلها متبعيت له، راح كل شوي ايش؟ تمسك التليفون، الو وينك؟ شو اخبارك؟ شو بتسوي؟ حدا حكى معاك اليوم؟ طبعا هو بيعمل حاله طب انت ليش هيك بتعملي؟ يعني ليش بترني علي كل شوي؟ ما بحب هذا الاسلوب. طبعا بالعكس بكون هو مبسوط ميت، اوف يعني يا الله قديش هي ميتة علي، ما بتقدر تتخلى عني، انا كثير مهم بالنسبه لها. عاد ممكن هو اللي راجع حاكي او ناكش حبيبته القديمه او خطيبته القديمه، بس عشان هذا الاشي يصير يحصل على النارسيسستيك سبلاي من خطيبته او من حبيبته السابقه. كمان من الطرق اللي بيستخدمها الشخص النرجسي لاخضاع الضحيه تبعته عن طريق الاستفزاز وصناعه الفوضى، دائما بحطها بمقارنه، دائما بقارن مثلا مرته بوحده ثانيه، يعني لازم يكون في طرف ثالث بالموضوع. او اذا كان مدير مثلا نرجسي دائما بقارنك بموظف ثاني، بقول له طلع محمد ماشطره، دائما بجيب هالتارجت، انت شو سويت؟ شو عملت؟ انت واحد فاشل، طلع شو بيعمل، طلع شو بيسوي. بالمقابل انت شو راح تسوي مثلا بالشغل؟ تصير تسوي اي شيء اي انجاز بس عشان مديرك يرضى، كل شوي رايح جاي، شو رايك سويت هاي كويس ولا لا؟ المدير بتطلع عليك، لا محمد سواها احسن، حاول كمان مرة وورجيني اذا عجبتني او لا. طبعا يا حرام موظف سويها 1000 مرة عشان بس يجي المدير تبعه يحكي له والله ما شاء الله حلوة، بس عشان هاي الكلمة، او سويت انت انجاز كويس فبرافو يعني. او بين متزوجين اثنين ممكن يصير مثلا اشي مقارنة ويكون في طرف ثالث بالموضوع، يجي الزوج يحكي لمرته والله لو تشوفي سارة اليوم شو كانت لابسة بالشغل، اوف بتجنن، مهتمة بجسمها كسم ودلال وابصر ايش وريحة عطر وشعرات. بالمقابل شو بتحس مرته؟ بالنقص، وانه في ناس كثير احسن منها، وانه جد تحمد الله من فوق انه لساتها مع زوجها لانه عنده فرص كثير، براد بيت برا البيت، ممكن يزبط واحدة من الشغل أو حتى من الشارع وعليه طلب كثير، عاد بتلاقي فيش حدا مطلع في خلقته. وممكن كمان تكون ردة فعل مرته إنه تروح تجيب رقم البنت هاي اللي بيحكي معها بالشغل ويدقوا ببعض الثنتين، البنت ومرته، وهو قاعد زي هيك يا الله طلع الثنتين ميتات علي، يا الله الثنتين ميتات علي بس عشان أكون أنا معهم أو بحكي مع واحدة منهم. تلاقيه ملي براس البنت إشي وبراس مرته إشي ثاني، وعشان يدقوا ببعض. أو مثلا إذا كانوا مثلا قبل الزواج خطيبته وواحدة ثانية،
انه دائما بيهدد خطيبته انه راح اتركك بس عشان البنت اللي انا بحبها او اللي بحكي معها الثاني هاي، فبروحوا الثنتين دقات ببعض. واغلب اللي معهم اضطراب بالشخصيه النرجسيه من الشباب بيعملوا هاي الحركه بس عشان مثلا يوصلوا لإشي بدهم اياه او يحصلوا على تزويد نرجسي من نوع معين. فالبنت لازم تدير بالها من هاي الشخصيات ومن هذا الاسلوب بالذات، لانه ممكن تخسر إشي كثير غالي عليها. فممكن ياخذ إشي غير مقبول بس بحجه انه انت ما بتعطيه او ما بترضيه، وبس ياخذ هذا الإشي منك بروح كابك ولا سائل عنك وبيختفي وبغيب كمان. فهون الواحد لازم يدير باله. ومن الأساليب اللي بيستخدمها الشخص النرجسي عشان يخضع الضحية تبعته ويتلاعب فيها إنه يحرمها من النوم. أوف، كيف يعني يحرمها من النوم؟ يعني تلفونات، مكالمات آخر الليل، يخليها مثلا تنام الساعة 4-5 أو تخليه ينام الساعة 4-5 وهو يحكي معها. طبعا هذا الحكي بشكل يومي لمدة أسابيع متواصلة، ودائما لازم قبل مثلا ما يناموا كل فترة وفترة يصير طوشة عشان تحرمه كمان النوم مثلا ليوم كامل او يومين. طبعا بهاي الحاله التاثير النفسي على الشخص اللي بيعاني اصلا من قله النوم اكثر واكثر من شخص نايم بشكل كويس وصاحي وواعي على الاشياء اللي قاعد بيعملها. هون بتعطي الشخص النرجسي فرصه اكبر للتلاعب فيه. ليش؟ لانه اصلا انت اغلب الاشياء اللي بتسويها وانت اصلا بتعاني من قله النوم ما راح تكون انت واعي لها، او دائما راح تكون معصب، او راح تسوي رده فعل سيئه كثير، راح تصير تصرخ تعصب تسب، وهذا الاشي اللي بنبسط اصلا عليه الشخص النرجسي. طبعا انا لهون حكيت بعض الاساليب اللي بيستخدمها الشخص النرجسي عشان يخضع الضحية ويتلاعب فيها. طبعا لسه في اساليب كثير بيستخدمها الشخص النرجسي، ان شاء الله راح احكيهم بالحلقات الجديدة. اذا انت مهتم بموضوع النرجسية بتقدر تفوت على اليوتيوب تكتب النرجسية، في أكثر من حدا قاعد بيشرح عن الموضوع، وبتقدر تفوت على أكثر من واحد تسمع له. مش غلط تاخذ أفكار من هون ومن هون ومعلومات من أكثر من حدا، لانه في اشياء ممكن انا احكيها مش موجوده عند حدا ثاني، والحدا الثاني يكون عنده اشياء قاعد بيحكيها مش موجوده عندي او عند غيره. فتابع اكثر من واحد عشان يكون عندك صوره عامه عن الموضوع. كنت معاكم خليل يوسف، وان شاء الله راح اكمل موضوع النرجسيه والاساليب التلاعب اللي بيستخدمها النرجسي، مواضيع اعمق من هيك ان شاء الله بالحلقات الجديده. واذا عندكم اي سؤال او استفسار اكتبوا لي اياها تحت بالتعليقات وان شاء الله راح ارد عليكم. يعطيكم العافيه. سلام.